احلمك يا حلم يا لبنان، انت الهدايا للعلا كاس شيء منسك والكام بالبال بعد مكان يا استاذ سعيد. لوان لوان رايح ومش راجع. معقول تارك لبنان؟ ليش في مطرح بتحبه أكتر من لبنان؟ يا ابني أنا كنت مفكر إنه لبنان هو مركز هالكون وهالدنيا كلها. شو كنت مغشوش أنا؟ ليش في أحلى من لبنان؟ ليش في بلبنان؟ إلي لا كهربا في ولا مي في ولا رئيس جمهوري في لا نواب في لا حكومي في، ما في عنا إلا شعب عالهلي. طب شو السر إنه تركتنا من بعد يومين ما تركتنا الأسطورة صباح؟ هيدا سر كبير. انا كنت عايش لبنان الحلم، لبنان الأسطورة، ولما راحت الأسطورة قررت روح خلفها. طيب لمين تركنا؟ اسمع وخلي شعب لبنان يسمع. رحت تركته للبنان لمية وثمانة وعشرين. رحت أبدا مش ندمان، ضيعت بهالبقعة سنين. الفساد معشعش مليان، الهدر صفى بملايين، وشعبي رح يبقى غفلان ساكت عهالسياسيين. صدقوا اللي قالوا زمان، رزق الهبل عالمجانين.